أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله ومتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم وقتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. هذه الآيات التي تلوتها عليكم قد مر الحديث عنها من بعدها عن البعض سوف نتكلم في الأيام التالية. واليوم الآية التي سوف أتكلم عنها هي 160 وأقدم مرة أخرى ترجمتها الأردية لكم. الآن يقرأ حضرته الترجمة الأردية لهذه الآيات. فيقول من الرحمة الله العظيمة أنك لنت لهم فلو كنت شقي القلب وسيء المزاج وقاسيا لانصرف الناس عنك وتشتتوا عنك فاعف عنهم واصفح واطلب المغفرة من الله تعالى لهم وفي الأمور المهمة الضرورية أو الشؤون القومية شاورهم. فإذا عزمت فتوكل على الله لكن إذا اتخذت القرار أنت فتوكل على الله وحده إن الله يحب المتوكلين. اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. اس آیت پر اکثر جو اہم فحول
उन पर गुफ्तगू हो चुकी है। أغلبية الأجزاء لهذه الآيات قد تكلمنا فيما سبق، لكن هناك بعض الأمور واتهامات للمفسر الشيعي أحمد علي هناك، وعلي أن أفند هذه التهم والآن أقدم لكم هذه الاتهامات وسوف أفندها. هذا المفسر يقول: Consider the position those who turn their back against the enemies at Uhud and ran away, diverting the Holy Prophet ﷺ in the midst of the overwhelming forces of the enemy, and disappeared for days together. These authorities take Tabri, Tariq al-Khamis, Tafsir Kabir, Minhaj al-Nubuwah, Early History of Islam by Sayyid Hussain, which says the companions like Abu Bakr, Umar, Usman and Abu Ubaidah were also among those who took flight at Uhud and Hunain. وترجمة هذا النص أنه انظروا إلى وضع هؤلاء الذين هم تولوا يوم أحد وتركوا رسول الله صلى الله عليه وسلم محاطا ومحاصرا في الأعداء بالأعداء في وسط الحرب، وقد غابوا عنه صلى الله عليه وسلم لأيام. وفي هذا الصدد المستندات الموثقة التي يجب أن تقرأوها ويجب أن تراجعوها، وهي تاريخ الطبري وتاريخ الخميس والتفسير الكبير للرازي ومنهاج النبوة، وكذلك هناك كتاب للسيد حسين Early History of Islam، هو أيضا كتب هذا الحديث. وهو يقول، وهذا الاتهام مجرد اتهام، وكل هؤلاء هم يقولون أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مثل أبو بكر وعمر وعثمان وأبو عبيدة كلهم تركوا النبي صلى الله عليه وسلم يوم حنين. فكل هذا مجرد زور وكذب، وهذه الكلمات خبيثة جدا التي لم نعثر عليها في أي مرجع، فأنهم هربوا هؤلاء. وعلى عكس ذلك نجد هناك المقتبسات الكثيرة والنصوص الكثيرة التي تثبت أن هؤلاء هم كانوا ثابتين مع النبي صلى الله عليه وسلم. فسوف أفند كل هذه النصوص. فالحقيقة أنه عندما كان هناك ضجيج وكان فوضى في الحرب، وفي ذاك الزمن كما قلت لكم في السابق من المستحيل أن يجمع الرواة كلهم على أمر واحد، ومن المستحيل أن ينظر الراوي كل هؤلاء المجاهدين في مكان. لهذا هناك روايات مختلفة، والروايات التي تذكر هؤلاء الفارين، فهناك ضمن هذه الروايات تقول رواية تقول أن الخمسة هم كانوا قد فروا. فهناك بعض الروايات الأخرى التي فبعض هذه الروايات تذكر البعض وبعض الروايات الأخرى لا تذكر. فالاستنتاج من هذه الروايات أنها لم تذكر الفلان، فأنهم بما أنهم لم يذكروا فهم قد هربوا. فهذا هو الكذب وهذا هو الخداع الذي يتخذها المفسرون الشيعة. ثم في أحداث أحد نجد الشهداء العظام الذين هم في القتال قد استشهدوا ببسالة، وهؤلاء هم 30 أو 14 أو أسماء مختلفة في التاريخ. فهذا ثابت من التاريخ أن هؤلاء هم كانوا قد شاركوا في الحديث، لكن في هذه الروايات لم يذكر هؤلاء. لكن لهذا إذا لم يذكر بعض الناس في روايات فهذا لا يثبت أنهم كانوا قد هربوا. ثم إن الكتب التي يذكر هؤلاء أنها تذكر أنهم قد هربوا هي نفسها تذكر أنهم كانوا ثبتوا. فالآن أذكروا ما الذي يبرر لهم بذكر هذه المقتبسات من هذه الكتب. فنحن نبدأ الحديث عن غزوة الأحد، وسوف نتكلم عن حنين أيضا. فيقول مير أحمد علي استنادا من الطبري، ويقول انظروا اقرأوا الطبري، قد ورد في أنهم قد هؤلاء قد هربوا وفروا. فقد ورد في الطبري
أن في ذيل ذكر غزوة أحد أن النبي صلى الله عليه وسلم كانوا معه عند الشيب حضرت علي رضي الله عنه وسيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه وسيدنا عمر رضي الله تعالى عنه وطلحة بن عبيد الله رضي الله عنه وزبير بن عوام رضي الله عنه وحارث رضي الله تعالى عنه، وكانوا يقاومون الأعداء. فكيف هذا المفسر ترجم هذه النصوص بما كان يرضيه؟ هذه هي رواية التبرير. فما أكبر كذبهم وهؤلاء المساكين السذج الذين هم يتأثرون بكذبهم وهم يسيئون إلى هؤلاء الأطهار، فهذا سوف ينال نصيبا من ذلك. هذا يعني مفسر الشيعي مير صاحب. فعلى عكس ذلك وعلى عكس ادعائهم هناك شهادة قطعية للبخاري، فهؤلاء لا يذكرونها. فسيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه قد ورد في حديث بخاري أنه لم يهرب والعياذ بالله فحسب، بل إن الجماعة التي ثبتت مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد فالذين أعده أنهم النبي صلى الله عليه وسلم لمعاقبة العدو فلينظروا ما إرادتهم. فهذه جماعة المتشكلة من 70 كان فيها سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه. فالذين يقول هذا المفسر عنهم أنهم قد غابوا عنه لأيام طويلة ولم. فالكلمات الحديث لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أصاب يوم أحد وانصرف عنه المشركون خاف أن يرجعوا قال من يذهب في إثرهم فانتدب منهم 70 رجلا. इस इरशाद की तामील में जिन 70 सहाबा की तामील जिन 70 सहाबा ने की उनमें قال كان فيهم أبو بكر رضي الله تعالى عنه والزبير. انظروا هؤلاء لم يكونوا أوفياء فقط بل كانوا في رأس قائمة الأوفياء. وفي هذه الحالة عندما انتخب النبي صلى الله عليه وسلم 70 شخصا لملاحقة الأعداء الذين إذا عرفوا أن أحدهم يلاحقهم لم يكن هناك مجال لحمايتهم، فلكن هؤلاء هم يتجاهلون رواية البخاري. والآن انظروا يقول العلامة محمد بن عبد الباقي في شرح مواهب اللدنيا أن محمد بن سعد رضي الله تعالى عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان معه 14 من الصحابة. فكما قلت هناك روايات مختلفة فهذا العدد مختلف، حيث كان 7 من المهاجرين واسمائهم أبو بكر رضي الله تعالى عنه وعمر رضي الله تعالى عنه وعبد الرحمن وسعد رضي الله عنه وطلحة وزبير وأبو بكر رضي الله تعالى عنهم جميعا. انظروا في هؤلاء 7 من المهاجرين منهم أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنه موجود، ولكن لم يذكر علي رضي الله تعالى عنه. فهل يثبت من هذه الرواية؟ فهل يمكن أن يقول أحد كما يقول مير صاحب، ولماذا لم يقل مير صاحب أنه قد ورد في شرح مواهب اللدنيا ويثبت من هذا الكتاب قطعيا أن حضرت علي رضي الله تعالى أيضا كان قد تولى وأعرض عن النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه لم يذكر هنا في هذه الرواية. فهناك بعضهم فذكر في بعض الروايات ولم يذكر في رواية أخرى، فكيف يمكن لهذا الراوي أن يختلق من عنده؟ فالرواة بينوا ما رأوا فلم يذكروا من عندهم. فقد هناك رواية أخرى لصحيح بخاري عن أنس رضي الله تعالى عنه. انظروا هذا أنس بن نصر أيضا هو لم يذكر ضمن هؤلاء الذين ثبتوا في روايات. وعن هذا يشهد البخاري أنه عندما في معركة أحد عندما صرف فعن أنس رضي الله تعالى عنه أن عمه غاب عن بدر فقال غبت عن أول قتال النبي صلى الله عليه وسلم لئن أشهدني الله مع النبي صلى الله عليه وسلم لجن. فلقي يوم أحد فهزم الناس فقال اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء يعني المسلمين وأبرأ إليك مما جاء به المشركون. فتقدم بسيفه فلقي سعد بن معاذ فقال أين يا سعد إني أجد ريح الجنة دون أحد. فمضى فقتل فما عرف حتى عرفته أخته بشامة أو ببنانه وبه 89 من
طعنة80 से कुछ जायद وضربة भाले तलवारों और ورمية بسهم. अब इनका जिक्र उन 14 में नहीं है। فهذا إذا لم يذكر ضمن أولئك ال14. فماذا يقول مير صاحب عن هذا؟ أنه قد ثبت قطعا أنه كان قد هرب من الغزوة. ثم مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنه هو أيضا غير مذكور في هذه القائمة، فلكن عنه هناك روايات أنه عندما تغير الوضع في الحرب فهذا هو نفس الوضع حيث صرف الناس، तो ये भी कुफार فهذا أيضا حوصر في الكفار. उस वक्त मुशरिकीन فعندئذ بطل المشركين ابن كمية تقدم शहीद हो गया, लेकिन फौरन فضرب يده الجملة فقطعها. ومصعب يقول ومع محمد رسول قد خلت من قبل الرسل، وهذا كان قد حمله اللواء سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، فأخذ اللواء بيده اليسرى इस्लाम का झंडा खुद सुपुर्द फरमाया था, लेकिन फौरन बाएं हाथ से अलम को पकड़ लिया। उस वक्त उनकी जुबान فعندئذ كان على لسانه ومع محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل. अगर ये मालूम होता है ويبدو أن هذا حدث عندما كان خبر وفاة النبي شهادة النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أشيع، और उस वक्त فعندئذ ذكر هذه الآية ومع محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل. इब्न कमिया ने فهنا حمل مرة أخرى وقطع يده اليسرى أيضا، हल्का बनाकर अलम को فضم بعضديه إلى صدري उसने तलवार و- जोर से नेजा मारा, ف- पानी टूट कर सीने में रह गई और इस्लाम का एहतजाज ثم حمل عليه الثالث برمه فانفذ واندق الرمح ووقع مصعب وسقط اللواء. कुबरा ले इब्न وهذا قد ورد في الطبقات الكبرى لابن سعد. فانظروا هذا لم يذكر في تلك القائمة، فهذا من منتهى الجهالة أن جميع الصحابة الذين لم يذكر أسماءهم في رواية واحدة وإذا قال أحد أن انظروا قد ثبت أن هؤلاء لم يذكروا في هذه الرواية जुल्म और وقد ثبت أن هؤلاء قد غادروا النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا من الغباء والظلم والتعصب. साद बिन रबी का कोई जिक्र उसमें ثم لم يذكر ضمن هذه الكلمات سيدنا سعد بن ربيع رضي الله تعالى عنه الذي قال عنه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم نفسه من يأتيني بخبر سعد بن ربيع. الآن سوف يقول هذا المفسر الشيعي أن هو كان قد هرب من النبي صلى الله عليه وسلم. मिलते कहाँ हैं? الآن انظروا أين سوف يوجد هذا. ने कहा कि हुजूर मैं فقال رجل أنا يا رسول الله. मकतूलीन में चक्कर فذهب الرجل يطوف بين القتلى فقال له سعد بن ربيع ما شأنك؟ فقال له الرجل بعثني إليك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم वो मिले, لآتيه بخبرك. قال فاذهب إليه तो उन्होंने देखा उनको घूमते हुए فاقرأه مني السلام. فهذا وجده ضمن الجرح وليس في القتلى، فسأله فقال له قد أرسلني النبي صلى الله عليه وسلم لأخبره عنك. ने कहा हुजूर के पास जाओ فقال فاذهب إليه فاقرأه مني السلام सलाम अर्ज करो, وأخبره बताओ कि मुझे أني قد طعنت 12 طعنة और मेरा ख्याल है وأني قد أنفذت مقاتلي. فأخبر قومك أنه لا عذر لهم عند الله तुम में से إن قتل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وواحد منهم حي. अरबी कौम से ये भी कहना खुदा का वास्ता देकर तुम فأنني أقول متوسلا إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن العهد الذي قطعتموه مع النبي مع الله تعالى في ليلة العقبة أنكم سوف تحفظون النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا بقي واحد منكم فلن يقبل لكم أجر. فيقول الرابي أبي بن كعب أنه الذي كان قد بحث عنه أنه قتل بعد ذلك أزهقت نفسه، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره كل التفاصيل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم رحم الله سعدا لو كان في حياته وفيا وبعد رسوله كان ظل مخلصا وفيا. فهذا هو هؤلاء الهاربون الذين يقول عنهم هذا المفسر الشيعي أن هؤلاء الصحابة قد انفضوا عن النبي صلى الله عليه وسلم متقافزين على الصخور مثل الغنم. فهذا لا يذكر إلى هؤلاء الأوفياء، فيتبين جليا أن هؤلاء المخلصون لم يذكروا ضمن هذه القائمة في ضمن هذه الروايات.
لكن هناك روايات تخبر وتثبت أن هؤلاء كانوا موجودين هناك. ففي فوضى الحرب كيف يمكن لراوي أن ينظر إلى كل هؤلاء الرواة، أين هذا أبا أين فلان، فكل من رأى بعض الناس ذكر هؤلاء. لكن هناك الروايات الأخرى تقول البعض الآخرين. فالإمام رازي أيضا يذكر فأنه هو أيضا سجل هذه الرواية أن كل هؤلاء كانوا قد هربوا. فالإمام رازي هو أيضا تقول أن السبع الذين من المهاجرين بقي. فهذه رواية أيضا، ففي هذه الرواية الأسماء التي وصلت إلى الرازي عن الثابتين وليس الحاربين، يعني 14 الذين قد مر ذكرها. فالرواية التي وصلت إمام رازي هي تذكر سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه وعلي رضي الله تعالى عنه. وإذا قال أحد أن عمر لم يذكر في هذه الرواية فليس لأحد حق أنه بما أن عمر رضي الله تعالى لم يذكر في هذا لهذا قد هرب، فثبت أنه رابط. لأن إمام رازي هو جمع بعض الروايات، فهذا هو دعم المفسرين أنهم يجمعون الروايات من هنا وهناك. فهذا من شأن المتقي أنه يفحص هذه الروايات المختلفة في حال. لكن هذا قطعا كذب أن أبو بكر رضي الله تعالى عنه وكان قد هرب عند إمام رازي. فاسمعوا، هناك بعض الروايات الأخرى القطعية أيضا موجودة وشهادات التي تذكر أن هؤلاء هم كانوا موجودين. فأين تلك الروايات التي عن أحد التي تذكر أن هؤلاء الأوفياء كانوا موجودين وثابتين مع النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ضمنهم سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه وعمر رضي الله تعالى عنه؟ وأين تلك هذه الروايات؟ أمير المؤمنين يبحث عن تلك الروايات في هذه الأوراق، ربما وضعت في مكان لا أجد ماذا حصل. أين هذه الروايات التي تذكر أن سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه وعمر رضي الله تعالى عنه هم أيضا كانوا مشاركين في هذا؟ فهناك روايات أخرى. فربما عجب هذا المفسر شيء هذه الروايات التي لم تذكر سيدنا أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما. بعضهم سجلوا رواية تذكر 70 شخصا. وفي رواية أيضا في رواية بخاري وردت أيضا أن هؤلاء الذين هم ثبتوا هم كانوا 70 وبعضهم ذكروا 30 وبعضهم ذكروا 14. انظروا، هذه الرواية هي قطعية وقد ذكرتها قرأتها لكم قبل هذا. والعلامة أبو جعفر محمد بن جرير الطبري قد قرأتها عليكم أن كل هؤلاء كانوا موجودين في الشعب. فسوف أرى ماذا يحدث. فكل هذه نماذج كذبهم. الآن عن غزوة هنين هو أيضا يتهمون أن هؤلاء الصحابة هم أيضا كانوا قد هربوا في غزوة هنين أيضا. فيستنبط مير المفسر الشيعي أنه يمكن أن نعفو عن هؤلاء مرة واحدة، لكن في المرة الثانية لا يمكن أن نغفر لهم. فلا بد أن ينطبق عليهم موضوع الآية التي يقول عنه إذا هربتم مرة أخرى فمأواكم جهنم ونعوذ بالله من ذلك. يقول هؤلاء الخلفاء الثلاثة، من هنا يبدو أن كل هؤلاء الخلفاء الثلاثة ثبت أنهم من أهل جهنم، وهذا هو استنباطهم. عن هذا الروايات عن غزوة هنين التي يقدمها هؤلاء، اسمعوا حال هذه الروايات.
जो साथ रहे फ़ल्लज़ीना सबतू वलम यहरबू फ़अज़कुर लकुम ज़िक्र हाउलाई फ़काना अहदुहुम अबू सुफ़ियान व फ़ी रिवायातिन अन्ना हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काना युमसिकन लिगामा बग़लिही व काना अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु युमसिकु क़दमैहि कदम थामे हुए थे उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व काना यमशी मअहू फतहुल बारी में फ़ी फ़तहुल बारी हाज़िही रिवाया मौजूदा जिन 4 सहाबा के सुम्मा इन्न सहाबा अल-अर्बा अल्लज़ीना वो खिदमत में हाजिर रहे ज़ुकिरू अन्नहुम कानू मअ हज़रतिही हज़रत इब्न उमर यक़ूल उनके अलावा अन्नहु बिल इदाफ़ा इला हाउलाइल अर्बा कान हुनाका मिअत शख़्सिन सबतू मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम यकुन अल-वदउ कमा कान फ़ी ग़ज़वत उहुद बल कान जमाअतु मुतशक्किला मिन मिअत शख़्सिन कानू दाइमन मअ हज़रति सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़ा मौजूदुन फ़ी तिर्मिज़ी अबाबिल जिहाद हज़रत अब्दुल्ला बिन सुम्मा हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व युक़द्दिम व हुवा मिन शुहूदियान व हुवा यज़कुर व यब्दु मिन ज़ालिका अन्ना क़ुराबत 70 शख़्स कानू मौजूदीना मअहू व हाज़ा फ़ी फ़तहुल बारी अम्मा फ़कतब रिवायत हारिस बिन नुअमान अन्ना 100 शख़्स कानू मौजूदीन ज़ुरक़ानी वहाज़ा कद वरद फ़ी ज़रक़ानी मुजल्लद सालिस व अम्मा अबू नुअयम फ़ी दलाइल नबुव्वा क़ाला अन्ना मिन हाउज़ाइल मिआ सलासून शख़्स कानू मिनल अंसार व फ़ी हाज़ा फ़ी फ़तहुल बारी बाज़ के नज़दीक व इंदल बाद हाज़ल अदद कान 300 शख़्स सीरत नबी जिल्द अव्वल सफ़ा 317 व हाज़ा कद वरद फ़ी सीरत नबी जो पीछे रह गए अम्मा लज़ीना तख़ल्लफ़ू वल्लज़ीना सबतू मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शुहिदू क़त्अन फ़अल-आन अज़कुर लकुम इन्नल लज़ीना सबतू मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल मुहाजिरीन मिन ज़िम्निहिम सय्यदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अबू बकर व अहलु बैतिहि वल्लज़ीना सबतू मअहू व हुम अली बिन तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मिन अहलिल बैत वो हैं अली बिन अबी तालिब व अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब व अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु अन्हु बिन हारिस सुफियान को भी व अबू सुफ़ियान हुआ अयदन उद्दा मिन अहलिल बैत दाखिल किया गया है या असल में और रुब्बमा हाज़ा हुना ज़ुकिरा इब्नुहु बिन हारिस गालिबन अबू सुफ़ियान काना व अबू सुफ़ियान बिन हारिस व इब्नुहु फ़ज़ल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फ़अर्रावी कतबा यानी इब्न हशाम ज़िम्न अहल बैतिहिम व रबिया बिन हारिस व उसामा बिन ज़ैद व आमिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुवा अयदन ज़ुकिरा फ़ी नफ्सिल यौम क़ुतिला फ़ी नफ्सिल यौम उस्तुशहिदा अब्बास बिन अब्दुल व एक दूसरी रिवायत फ़ी रिवायत उख़रा लितबक़ात लिब्न साद फ़ी तबक़ात लिब्न साद आपके हमरा अन्नहु कान मअहू अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अली बिन अब्दुल अबी तालिब व फ़ज़ल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अबू सुफ़ियान व हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब व रबिया बिन अल हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब व अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मा बाद असहाबिही व हाउलाई कुल्लुहुम साबिरीन मा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हुनैन व लम यहरुब हाउलाई उन्ज़ुरू अन इस्मा अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बिजलाइन व वज़ूहिन युज़कर वलकिन हाज़ा बिअय्यि इनादिन यक्तुब अन्नहु यसबुत मिन हाज़िल कुतुब अन्नहुमा काना क़द हरबा फ़ी किल्तल ग़ज़वतैन फिर ये सुम्मा الرواية التي ينسبها إلى الطبري हुनैन के मुतालिक عن هنين क्या है कि فقد ورد يقول اقرأوا الطبري ففي غزوة أحد هؤلاء هذان كان قد هربا يعني أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما وفي هنين أيضا أما مكتب الطبري فقد قرأته عليكم أنه يذكر أنهما ثبتا مع النبي صلى الله عليه وسلم فضلا عن الحروب أما عن الهنين فيكتب الطبري बकिया मा रसूल قد بقي مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نفر من المهاجرين والأنصار وأهل بيته وممن ثبت معه من المهاجرين أبو بكر وعمر ومن أهل بيته علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم कहता है कि يقرأ حضرته الترجمة الأردية لهذا الرواية जो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि وملخصه أن الذين ثبتوا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم من المهاجرين والأنصار वो मुहाजिरीन وجماعة من أهل البيت और अहले बैत भी फ- इसमें शामिल थे فأول اسم ذكره هو
अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अब बताइए कितना वाज़ेह झूठ बोल अखबिरु अलआन उन्जुरु अलआन मा अबशअ व मा अकज़रा कज़िबुहुम अन्न हाउलाए हुम यख्तलिकुन अल-कज़िब बिस्मि तफ़सीर अल-कुरान सुम्मा यख्तलिकुन मिन इंदिहिम अर-रिवायात अल-अजीबा वलान सौफ़ा अज़कुर लकुम रिवायातुन ला आरिफ हल इंसान यदहक ला हाज़िहि रिवायात औ यबकी व यरसी लिहालिहिम। अब देखिए उन्जुरु अलआन मुक़्तबस मिन किताब तारीख़ अल-इस्लाम लिल हाफ़िज़ शम्सुद्दीन अज़-ज़ुहरी हैसु यक़ूल फ़ी ज़िक्र हुनैन अन्नल मुहाजिरीन अन्नल्लज़ीना सबतु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी यौम हुनैन मिनल मुहाजिरीन इला निहायत मिनहुम अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। सुम्मा अल-मुअर्रिख़ुल मशहूर इब्न खलदून यक़ूल फ़ी किताबिही इब्न खलदून व सबत मअहु अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। यक़रा जमालुल इत्तबाअत व नश्र बैरूत 1989 व सबत मअहु अबू बकर उमर व अली व अब्बास हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़रा हज़रत तर्जुमा उर्दिया लिहाज़ल जुमला मिन रिवायात वयक़ूल हज़रत उन्ज़ुरू इन्ना इस्मा हाज़ैन सहाबियैन अल-जलीलैन यानी अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व मिन अब्रज़ हाउलाए अल्लज़ीना ज़ुकिरू फ़ी अस्साबितीन मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुम्मा हुनाका रिवायतुन मिन मुक़्तबस मिन रिवायत असीर अल-हलबिया हैसु यक़ूल व हाज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ातल यमीन व मअहु नफ़रुन क़लील मिनहु व अबू बकर व उमर व अली व अब्बास। इसमें बजलाइन ज़ुकिरा फ़ी हाज़िहि रिवाया अयदन इस्मु अबू बकर व उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अला रासि क़ाइमत अल-मुख़लिसीन अल्लज़ीना सबतु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी ग़ज़वत हुनैन बिकामिलिल वफ़ा वल इख़लास व सिद्क़। लेकिन अक्स ज़ालिका हुनाका बाद रिवायात इख्तलक़हा अश-शिया वलान अज़कुरुहा लकुम लेकिन अव्वलन उक़द्दिम लकुम बाद अन-नमाज़िज कैफ़ अन्न हाउलाए हुम युशव्विहून व युहर्रिफून अल-रिवायात फ़इज़ा कानत हाज़िहि हिय तक़िय्यतुन व हाज़ा तरीक़ु मलऊनुन जिद्दन फ़ला युमकिन अन युक़बल फ़ी अय्यि दीन मिन अदयानिल आलम फ़ला युमकिन अन यज्तमिअ मअ अय्यि सिद्क़िन हाज़िहि अत-तक़िय्या हाज़ा तसव्वुर लित-तक़िय्या فلا يمكن أن يقبل هذه التقية في الحياة الدنيوية ناهيك عن الأديان فهو كذب صريح الذي يتخذها هؤلاء. وانظروا اسمعوا هذه النماذج من كتب الشيعة والآن سوف يتبين لكم ماذا ورد في كتب الشيعة وكيف يقدم هؤلاء هذه المراجع. فعندما تسمعون وتقرؤون وتسمعون إلى هذه فيجب أن تتقصوا الحقائق وإلا وسوف ترون ما هي الحقائق وإلا سوف تمرون من هذه النماذج من هذه النصوص مثل القراء الإنجليز ما هي الحقائق لم تعثروا على الحقائق. فهؤلاء هم يقدمون الزور الموثق من هذه الكتب. فأقدم لكم مثال لآغا محمد سلطان ميرزا محمد دهلوي وهو الرئيس الشيعي لمجلس الأوقاف الشيعي في الدهلي يقول في كتابه البلاغ المبين وسجل حديثا وكتبه أخرجه الترمذي حيث يقول هذا الحديث الذي يسجله هو أخرجه الترمذي فمعنى أخرج أنه هذا اقتبس من سنن الترمذي. فيقول الحديث عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه أن علي رضي الله تعالى عنه في الصفات الأربع التي لم تذكر لم تتواجد فيه في أي واحد من غيره. فهو أول من العرب والعجم الذي صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم في الإسلام. والثاني أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم وحمل اللواء في كل حرب في كل غزوة. وأننا قد أثبتنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد حمل اللواء مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنه في أحد. وثالثا أنه لم يحرب في أي حرب مع أن أغلبية الصحابة كانوا قد هربوا في معظم الحروب. يقول حضرته لم يبقى أحد وحنين بل هذا حسب ما يقول يثبت من رواية الترمذي أن
जबकि أن علي هو وحده لم يهرب من الهروب وأغلبية الصحابة كانوا يهربون. ورابعا أن هو غسل النبي صلى الله عليه وسلم بعد الوفاة وأدخله القبر. فكتاب الآن يقرأ حضرته التفصيل لكتابي البلاغ المبين الجزء الأول صفحة 166 الناشر دار النشر الأمامية كتب. فالآن أقدم لكم الحديث الصحيح من الترمذي. فقد ورد في الترمذي فقط الكلمات، فهو فقط حيث ورد في الترمذي عن ابن عباس قال أول من صلى علي. يعني يروى عن عباس أن أول من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم هو علي. فكل هذه الأشياء الأخرى التي ذكرت في هذه الروايات هي مختلقة من عندهم. فهذا هو حال رواياتهم، كيف يؤولون هذه ويتخذون التقية ويلجؤون إلى التقية بعد كل إيراد هذه الأكاذيب. ثم أقدم لكم المثل الثاني لدجلهم وخداعهم. هناك شخص يسمى العلامة سيد غلام علي الشاه صاحب، وكان له عقدت له المناظرة في قرية جلالپور جتة في تابع في غجرات لمحافظة غجرات في سنة 1923. فكان عنوان هذا المناظرة فرار سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه من غزوة أحد. فهو يقول أنه قال وزعم على الملأ بذكر السيوطي الدر المنصور، ويقول انظروا كيف يعترف عمر أنه كان قد هرب وأنتم تقولون بعناد أنه لم يهرب. ثم يقول أقدم لكم الرواية الأخرى. تفرقنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد، فحيث قال سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه أننا انتشرنا تفرقنا حيث كان الهجوم قويا، فحيث تفرق الصحابة وتشتتوا. فأين الهروب والفرار هنا؟ أنهم أعرضوا وتركوا النبي صلى الله عليه وسلم، فهؤلاء هم قد اختلقوا من عندهم. فهذه هي حال رواياتهم، حيث لا أصل لهذه الروايات ولا ويخترعون من عندهم هذه الروايات وينسبونها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وثم ولا يكتبون الروايات بالكامل، فقط يكتفون بالإشارة ويوردون القصص من عندهم. فما معنى تفرقنا؟ انظروا افحصوا جميع القواميس في العالم، فليس معنى تفرقنا الهروب. فهل كتب حضور جسلو هل كتب أي شيء أي قاموس؟ والنموذج الثالث لزعيم الشيعي أبو عرفان سيد عاشق حسين النقوي يقول في كتابه قصة أصحاب الرسول، حيث يقول أبو بكر رضي الله تعالى كان يذكر غزوة أحد وكان يبكي، حيث يقول عندما كنت هربت من النبي صلى الله عليه وسلم فكنت أول من عدت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فما كيف هؤلاء هم يخترعون من عندهم هذه الروايات لتليين قلوب أهل السنة، حيث يقول انظروا كيف كان النبي كان أبو بكر رضي الله تعالى عنه يبكي عندما يذكر قصة غزوة أحد، فيقول عندما كنت هربت كنت أول من عدت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فذكر المقتبس من كتاب الخميس، فهذا نفسه هذا الكتاب الذي ذكره مير أحمد علي. فأقدم لكم هذه الرواية حيث وهذه الرواية قال أبو بكر لما صرف الناس يوم أحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول من جاء النبي صلى الله عليه وسلم، فجعلت أنظر إلى رجل خلفي بين يديه يقاتل عنه ويحميه، وجعلت أقول كن طلحة فداك أبي وأمي مرتين. الآن يقرأ حضرته ترجمة الأردية لهذه الرواية.
يركز حضرته انظروا هذه روايات أقول لم تذكر ولا مرة واحدة أنه هو شخصيا كان قد هرب، بل إنه يذكر عندما صرف الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم، إنما عندما عندئذ أنا اندفعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أول من اندفعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم هو كنت أنا، وعندئذ رأيت شخصا عنده يقاوم ويدافع عن حضرته بمنتهى الإخلاص والصدق والوفاء. فتمنيت أن يكون طلحة، فكنت أعرف أنه طلحة، فهذا هو التعبير العربي. فهذه هي الرواية التي يقول مير المفسر مير أحمد علي وأصحاب هؤلاء المجالس الشيعية يقولون انظروا، ويذكر هؤلاء الناس هذه الروايات ويقولون انظروا كيف يقول ويعترف أبو بكر أنه عندما هرب فيعترف أنه هو من عاد أول من عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فهؤلاء ما أكبر كذب هؤلاء الناس رحم الله المسلمين. والنموذج الرابع للمناظر الشيعي سيد غلام علي الشاه في نفس المناظرة يقول إن عمر رضي الله عنه هو اعترف بهروبه وقدم رواية فلحقت عمر فقلت ما بال الناس قال أمر الله عز وجل ثم رجعوا وجلس. فهذه هي الرواية الأصلية التي يقول عنها أن عمر رضي الله عنه قد اعترف بأنه كان قد هرب وفر. فالحقيقة أن الرواية عن عمر رضي الله عنه هي فقط أن أحدا قال من هذا الراوي، أقول لكم بعد الفحص. على كل حال أي كان الراوي، الكلمات فقط تقول إنني مرة لحقت قابلت عمر فسألته كيف كان وضع الناس وماذا كان يجري وماذا حدث، قال أمر الله عز وجل ثم رجعوا وجلس النبي صلى الله عليه وسلم. رهبوا की तरफ किसकी तरफ والضمير في رجعوا فالضمير في جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم عائد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. سيقول إن سألت الناس فبعد ذلك جاء الناس عاد الناس ثم بعد غزوة بدر بعد الحرب إن النبي صلى الله عليه وسلم جلس. فهذه هي الرواية عن عمر رضي الله تعالى عنه فقط. وبما أنه لا توجد رواية فقد اختلقوا من عندهم هذه الرواية العجيبة التي لا أصل لها ولا سند. فإن قصة حروب عمر رضي الله تعالى عنه فاستنادا إلى رواية نسيبة، فهذه الرواية أيضا ممتعة وغريبة. تقول إن ابنة نسيبة ابنة كعب هي كانت واقفة في جانب في حنين، وعندما كان الصحابة هم يهربون ولم يكونوا يعرفون أين يذهبون، فهؤلاء هم كانوا يصعقون، فهذه الفتاة كانت ترمي عليهم التراب، وعندما مر بها عمر رضي الله تعالى عنه فرمت عليه نسيبة أيضا التراب، قالت له نسيبة ماذا أصابك؟ فقال أمر الله تعالى فلا أستطيع أن أفعل شيئا. فلا أصل لهذه الروايات، فإذا كان قد فهذا كذب محض، فإذا لا يذكر أي مرجع، فإذا كانوا قد رجعوا فربما من تفاسير مثل تفسير صافي، فهذا هو مبلغ علمهم وهذا هو مستوى صدقهم. انظروا الأمر الأخير في هذا السدد الذي ثبت قطعا والذي يجدر بالذكر قطعا ولا يذكره الشيعة ولا المستشرقون. وقد ذكرت أولا هو أن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الاتهام أنهم طمعا في نفوسهم جبنوا قصدا وتركوا النبي صلى الله عليه وسلم. ثم إن دعاوي المستشرقين أن هذه الحرب انتصر فيها الكفار فهم فتحوا وانتصروا. ولتكذيب هذين الأمرين قصة حمراء الأسد هي تفند كل هذه التهم لهؤلاء الشيعة والمستشرقين.
إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في صباح اليوم التالي من الغزوة لملاحقة العدو، وأمر جميع الصحابة الذين شاركوا في هذه الغزوة سواء كانوا قد فروا منه أو ثبتوا معه، أمرهم أن يبقوا معه، أن يخرجوا معهم، فلم يكن وراءهم أي جبل أحد يحميهم، وكان هذه المسافة 8 أميال من المدينة حيث كان العدو، فكان العدو يعزم على أن يعود إلى المدينة للهجوم وينال أهداف الفتح الذي لم يكن قد نالها. فلملاحقة هذا العدو، فهؤلاء الصحابة الجرحى والمتعبين جدا بسبب هذا القتال، لقد خرج مع هؤلاء الناس النبي صلى الله عليه وسلم، وأمر أن يبقى معه الجميع، وأمر أن لا يشارك معهم أحد لم يشارك في الغزوة قبل هذا، في غزوة أحد. يقول المستشرقون أن الناس كانوا مستعدين للتمرد، ولهذا أمر الله تعالى أن يلينا، وإلا سوف يبقى التمرد الشديد ولن يبقى أي أثر للإسلام. أما وهؤلاء البغاة والعياذ بالله كان حالتهم لمشاركة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول أحد الصحابة أنني كنت أنا وأخي جريحين جدا ولم يكن معنا مركبة، وفكرنا كيف يمكن أن نمشي، فبما أنني كنت أقل إصابة بالجروح فقررت أنني سوف أحمل أخي على ظهري، فأصبح هذا مركبة لذلك الأخ الجريح. فهذا هو هؤلاء الصحابة الجبانين الذين كانوا قد هربوا من النبي صلى الله عليه وسلم على حسب زعم هذا المفسر الشيعي. عفا عنهم النبي صلى الله عليه وسلم أو الله تعالى، فلهذا لأنه كان يعرف أن هؤلاء لم يهربوا عن النبي صلى الله عليه وسلم عمدا ومجرمين وغدرين. فيحدث أحيانا في الهروب عندما يكون الهجوم قويا وقاسيا، فهذا يحدث، فلن يكون هناك أي ثبوت وشاهد على إخلاص أي قوم أكبر من هذا. فهؤلاء الصحابة ذهبوا مع النبي صلى الله عليه وسلم وأقاموا هناك ل3 أيام في هذه الحالة الجروح، ولم يكن ولا واحد منهم الذي عسى وأبى أن يذهب معه وتخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم. فحيث كان العدو أمامهم، فحيث وهؤلاء الأعداء كانوا ينظرون في الليل هذه النيران المؤقتة، فلم يتصنع لهذا العدو حيث كان قد اقترب منهم هذا العدو، فلم يصنع لهم أن يخرج وليقضي على هذا العدو. فهذا هو الرعب الذي قد أشرت إليه فيما سبق. فإن الأسباب التي قدمها القرآن الكريم للرعب فهذا يجدر بالاهتمام والتدبر، وحيث لم يذكر هنا شأن المؤمنين في الرعب، بل قد أظهر نقائص الشرك، فقال إنني أعد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إننا نعدكم أن العدو لن يغلب ولن يتعرض للرعب بسبب قوتكم، بل إن النقائص الخفية للشرك هو الذي سوف يفرض عليهم الرعب، فبسبب ذلك سوف يخافون. فمن هنا سوف يثبت أن أي شعب لا يمكن أن ينال الانتصار وأن ينتصر على العدو بدون اللجوء وبدون التمسك بالوحدانية، وهذا الرعب الذي حصل هنا. ففي قصة حمراء الأسد بدون ذكر ما حصل في حمراء الأسد لا يتبين، لا يتحقق هذا الرعب. فيقول المستشرقون أن هذا ما حصل قبل هذا، فقبل هذا أي رعب كان قد أصاب هذا العدو، فالوعد كان عن المستقبل. فيقول الله تعالى نفسه يقول في غزوة أحد كل هذه الأعمال كان قد حدثت، فالظاهر أنه بعد الرعب لم يتحقق في ذلك. فهذا الرعب هو هذا في حمراء الأسد، حيث أقام النبي صلى الله عليه وسلم مع هؤلاء الصحابة الجرحى ل3 أيام.
العدو كانوا قويا، فحيث كان قد قتل منهم 9 فقط، وكان فيهم أبطال، وكان فيهم خالد بن وليد المتمرس ومتدرب وكان بطلا، لكن لم يتجرؤوا على أن يهاجموا هذا المعسكر الإسلامي. فالمؤرخون هم قد اهتموا بهذه الروايات وحاولوا أن يذكروا أنه لماذا فرض عليهم هذا الرعب، وذكروا عهد الزعماء العرب حيث مر من هذه أن زعيما من خزاعة قد مر من هذا المعسكر الإسلامي، فكان هو قد خفف أبا سفيان وقال له وحذره من هذا. فلكن أنني أتعجب من هذه الروايات أنهم كيف يتركون شهادة القرآن الكريم ويتكلون على هذه الروايات التافهة جدا. فإنني لا يهمني النقاش في هذه البحث في هذه الأسباب أيا كان السبب. فالقرآن الكريم بجلاء يذكر أن هذا الرعب كان سببه النقص الخفي والضعف الخفي للشرك، فعبادة الأصنام هو بحد ذاتها تتسم بفطرتها بجبن، ولهذا قال الله تعالى سوف نفرض عليكم رعبكم. فالأمر الأخير القرار النهائي هو أن المسلمين هم انتصروا، وإلا أخرجوا لنا مثال واحد في تاريخ العالم. فمهما تقصيتم الحقائق لن تجدوا أي أثر على أثر لأي مثال، حيث كان هناك العسكر الجيش كان قد انهزم في الظاهر مثل ما حدث مع المسلمين، فحيث هؤلاء الأعداء الشيعة هم يقولون أن هؤلاء الصحابة كانوا تقافزوا عن الصخور وهربوا من النبي وغدروا بالنبي صلى الله عليه وسلم وكانوا عديم الأوفياء، وإلا فقط كان عليا وحيدا هو بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم، وكان رعبه هو الذي فرض على هذا المعسكر الكفار، وهؤلاء الظالمون لم يذكروا النبي صلى الله عليه وسلم. فما أي رعب كان هو كان موجودا هناك، فلم يذكر أحد هذا الرعب. فأنني أستغرب والذي أتعجب منه أن المؤرخين لم يذكروا أحدهم بعد ذلك خالد بن وليد رضي الله تعالى عنه، فلم يسألوا أبو سفيان الذي هو كان ممسكا ركاب لجام النبي لجام بغل النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو كان زعيم المعسكر. فهؤلاء الشيعة لماذا لا يسألون هذه الروايات؟ فإذا كان هذا الصوت صحيحا حيث كان سمع نداء جبريل ذاك اليوم لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا علي، فلإسماع هؤلاء الناس كان هذا الصوت قد نزل. فلكن خالد بن وليد لم يذكر هذا الصوت أنه سمع هذا الصوت، فقد عاش طويلا وخدم الإسلام طويلا، فقد قاد الجيوش الإسلامية الكثيرة، فكان أمير الجيش الإسلامي في كثير من المرات، وقد مات على سريره حيث كان يتحسر على أنه قد خاض الحروب الكثيرة في خدمة الإسلام، لكن طمعا في الاستشهاد لكنه لم يستشهد، والآن إنه يزهق نفسه في مستلقيا على السرير. فهو أيضا لم يذكر ولا شهادة واحدة أننا في غزوة أحد لماذا لم نعد إلى المدينة بدون الهجوم إلى المدينة، فلم يجنوا هذه الفوائد الطبيعية الأهداف الطبيعية للفتح. فيتبين من جليا من هذا أن لهذه الروايات لا يوجد أي أصل، ولا يوجد أي صفات لهذا الرعب لعلي. فهذا الرعب كما يقول المفسر أحمد علي أنه لماذا لم يصلوا مباشرة إلى مكة، فيقول عندما سمع هؤلاء الكفار هذا الصوت فوصلوا إلى مكة، فهناك توقفوا. فلماذا لم يسلموا عندما سمعوا هذا النداء؟ فكان عليهم أن يبايعوا علي رضي الله عنه. صحيح أنهم لم يبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم، لكن عندما رأوا هذا فكان عليهم أن يبايعوا علي. فهذه رواية عجيبة وغريبة حيث لا نجد
أي أصل وأي سبب لنسبة هذا الرعب إلى علي رضي الله تعالى عنه، لكن هذا الرعب هو ما أقول لكم ما حصل في حمراء الأسد، حيث جاء هذا الركب للجرحى فأقام هناك ثلاثة أيام فانتظروا عودة العدو، لكن هذا العدو هو لم يعود إليهم، فهذا هو فتح الرعب الذي ذكر في هذه الآيات. فجميع هؤلاء الصحابة الذين كانوا قد اتهموا بالجبن والهروب قد نزفت بهذا، غسلت هذه الوصمة عار وهذه التهمة بهذه القصة، فإلا لبقي هذه الاتهام إلى الأبد. انظروا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ما أعظمه من أمير، حيث كان قد تلقى الوعود من الله تعالى في الوعد والانتصار، لكن ما أكبر سعادته وقيادته. فإذا رأينا النبي صلى الله عليه وسلم بصفة جنرال فلن تجد جنرال مثله، فكيف إنه استخدم الأساليب الحربية بروعة وحيث حسن ميدان الحرب، فحيث كان يبوئ الأصحاب في أماكنهم. إذا قرأتم تاريخ الحرب فلن تجدوا مثالا للنبي صلى الله عليه وسلم، فقد كتب كارلايل في كتابه Hero and Hero Worship بصفة النبي صلى الله عليه وسلم نبيا، فكمثال للنبي صلى الله عليه وسلم ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لكنني حسب ما أمعنت النظر أن النبي صلى الله عليه وسلم هو كان بطلا في كل مجال وفي كل ميدان. إذا كتب كتابا بهذا الموضوع ففي كل قسم وفي كل مجال يكون النبي صلى الله عليه وسلم على رأس القائمة كمثقف وكسياسي عظيم وكجنرال حربي. إن النبي صلى الله عليه وسلم لا نجد له مثالا في العالم. هؤلاء الشيعة هم يتهمون النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الاتهام هو شنيع جدا وسوف أذكره فيما بعد، حيث هناك روايات أنه لم يبقى معه سوى أهل البيت ولم يكن هناك أي طاهر غير أهل البيت. والآن أترك هذا وأقدم لكم بعض المقتبسات وبعض النصوص لسيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام التي تذكر لنا أن أصحاب الشيعة هم أيضا بأنفسهم ليس لهم أي إدراك للمكانة الصحيحة الحقيقية لسيدنا علي رضي الله تعالى عنه. فالعشق الذي أبداه المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام تجاه النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته لا نجد له مثيلا في أي كتاب، في أي تحرير، في أي كتاب ونص. لكن هؤلاء الشيعة هم لخبث باطنهم لخبثهم وشرارتهم هم يقدمون هذه المقتبسات من كتب المسيح الموعود عليه السلام ويسيئون إليها ويقدمونها مشوهة، ويثيرون الشيعة ضد الأحمديين ويثيرون البغض والعناد، ولكي يثبتوا ويتهموا أن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام هو والعياذ بالله عصا إلى الإمام حسين رضي الله تعالى عنه. وأبرز ما يقدمون البيت من الشعر في هذه المطاعن والاتهام هو هذا. يقول حضرته عليه الصلاة والسلام: فهذا على الإسلام إحدى المصائب لدى نفحات المسك قذر المقنطر. अच्छा ठीक है. فمعنى هذا الشعر أن المصائب قد أصابت الإسلام، فمن هذه المصائب أن هؤلاء المسلمين هم قد وضعوا مع المسك القذر من الكنتار من الأقذار والأنجاس، فكل هذه القصيدة بأكملها في تأييد الشرك وهو جهاد ضد الشرك. وفي هذا الزمن يقول حضرته عليه الصلاة والسلام: انظروا أنكم
تتهمون هؤلاء الأبرار والصلحاء مثل سيدنا علي وحضرت إمام حسين رضي الله تعالى عنه، فحيث تتهمونهم بالشرك، فحيث أنتم عندما تسجدون لهم وتطلبون منهم الحاجات فهذا أنتم تشركونه مع الله تعالى، والعياذ بالله أنتم تتخذونهم آلهة، فهذا ظلم شنيع على هؤلاء الأطهار، وهذه مصيبة كبيرة يواجهها الإسلام، أنه من ناحية أنتم تقولون تؤمنون بالتوحيد ومن ناحية أخرى تتمسكون بالشرك، فحيث شبه حضرته عليه الصلاة والسلام الوحدانية والتوحيد بالمسك وشبه الشرك بالقذارة والنجاسة، فهؤلاء الناس هم يكذبون بألسنتهم، حيث هذه القصيدة ليس لها أي مجال لهذه المعاني التي يقدمونها، فهذا يلفقون من عند أنفسهم هذه المعاني السيئة، فيتهمون المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام وهم يعرفون الحقائق، فيتهمون المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أنه شبه حضرة الإمام حسين بالقذارة، فعندما علم سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام هذا الاتهام في حياته كتب الرد على ذلك، والآن سوف أقرأ عليكم هذا الرد الذي كتبه المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. وبالإضافة إلى هذا إن هذا الأسلوب لهؤلاء الشيعة، فهناك بعض الروايات تلقيناها أنه إذا كان لأي قاضي شيعي قضية لأي أحمدي فهؤلاء الشيعة وهؤلاء الأعداء يذهبون إليه ويثيرونه ضد الأحمديين ويقولون هل سوف تقضي بحق هؤلاء الأحمديين الذين قال إمامهم هكذا في ضد الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه، فهكذا هو دون أن يتقص الحقائق يبدي ويطلق القرارات الظالمة. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إن في هذه القصيدة التي كتبتها عن الإمام حسين وسيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام، فكلاهما ينطبق عليهما الموضوع نفسه، حيث جعل هذان الصالحان من المعبودان من الآلهة الباطلة، فكأنهما أيضا شريكان في هذا الشرك، فهذا هو استدلال. يقول حضرته عليه الصلاة والسلام ما قلته في القصيدة في شأن الإمام الحسين رضي الله عنه وما بينته بحق عيسى عليه السلام ليس من صنع الإنسان، والخبيث من يطيل لسانه على الكمل والصادقين مدفوعا بأهوائه النفسانية. إنني على يقين بأن الذي يطيل اللسان على الصادقين مثل الحسين وعيسى عليهما السلام ويسيء إليهما لن يعيش ليلة واحدة، يعني أن هذا موته الروحاني. وإن الوعيد المذكور في الحديث من عاد لي وليا يبتش به بالجرم المشهود، فهذا الوعيد أن الذي يعادي وليا لي فإنني أكون وليا له، فمبارك ذلك الذي يدرك حكما سماوية ويتأمل في تدبير الله تعالى. وهذا ورد في زميم نزول المسيح. فهذا هو الرد على هذا الاتهام الكذب، ومرارا كثيرا أتلقى من بعض الأولاد المساكين من باكستان يقولون أنه يكتب على الجدران في المدرسة ويقال لنا في المدارس ويشهر أننا نحن نسيء إلى سيدنا الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه، وأن الناس هم يسيئون إلينا فيعترضون علينا ويسبون ويضربوننا، لكن كل هذا افتراء من هؤلاء الناس، فهم ليس لهم أي علم بالحقيقة. فما هي الحقيقة؟ فأقدم لكم بعض المقتبسات لسيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، حيث يقول في ملفوظات إن مكانة سيدنا عيسى عليه السلام والإمام الحسين المكانة الأصلية والحقيقية والمرتبة الحقيقية كما علمها لا يعلمها غيري، لأن السائغ والمجوهر هو يعرف المجوهرات وهو يدرك بحقيقة المجوهرات. كذلك سواء سجد الناس الإمام الحسين فلكنهم لا يعرفون رتبته ومقامه وهم يجهلون مكانته، فالمسيحيون سواء اتخذوا المسيح إلها وابن إله مهما فعلوا، لكنهم لا يعرفون مكانته الحقيقية ومقامه السامي، فنحن لا نحتقرهم أبدا ولا نسيء إليهم، فهذا اتهام علينا. حضرة الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه يقول لا شك أنه من
بكلا المعنيين كان من آل النبي صلى الله عليه وسلم، لكنني أعترض أن هؤلاء لماذا يتركون المعنى الرفيع، المعنى الأصلي لكلمة آل، ويفتخرون بالمعنى الأدنى. يقول حضرة الإسلام: بينما نحن نتحدث أنكم لماذا تتجاهلون النوع الأسمى لكلمة الآل والآل الروحاني، وهو الآل الروحاني، وأنتم تركزون على الآل المادي وتخرجون أصحاب وأفراد الآل الروحاني. فإنني أتعجب أنتم لماذا لا أنتم تركزون على المعنى الناقص لكلمة آل بحق الإمام حسين والحسين حسن، الإمام حسن والحسين، فأنتم تركزون وتقدمون دائما علاقة الفانية فالذي لا يلزمها الوراثة الإرث الروحاني. فهذا هو الحوار. فحيثما تكلم سيدنا المسيح موعود الإسلام حول هذا الموضوع تكلم بهذا المعنى. فسيدنا علي رضي الله تعالى عنه مكانته، إنني أتكلم عن مكانة علي رضي الله تعالى عنه ومرتبته، فلا تحسبوا بما أن الشيعة هم والعياذ بالله يتهمون الخلفاء الثلاثة الأولى وظلموهم. لهذا يجب أن لا يكون في قلوبكم أي تردد أي شيء تجاه النبي، تجاه سيدنا علي رضي الله تعالى عنه، ولا أدنى ذرة من هذه الإساءة. لأنه إذا أسأتم إلى علي رضي الله تعالى عنه ردا على هذه التهم الشيعة فهذه علامة الهلاك، علامة هلاككم. فكما قلت إن سيدنا علي رضي الله تعالى عنه ليس له أدنى دخل في هذه الإساءات التي يقوم بها هؤلاء الشيعة، فهو لم يعلمهم هذا. فحيث حضرته كلما ذكر هؤلاء الصحابة ذكرهم باحترام وحب، وطوال حياته ظل مبايعا لهم ووفيا لهم بكامل الوفاء، فلبى كل إشارة لهم. فإن سيدنا علي رضي الله عنه هو منزه عن كل هذه التهم، فهو لم يسيء إلى هؤلاء الصحابة. فبعض أصحاب السنة هم أحداثا يسيئون ويذكرون بعض التهم المنسوبة إلى علي رضي الله تعالى عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم تعذب ببعض تصرفاته وأنه اتهم بقصة الزواج، لكن هذه الأساليب غير طاهرة وهي نجسة، وإن لا أحب هذه التصرفات في الجماعة. فإن شخصية الطاهرة لعلي رضي الله تعالى عنه لا يمكن أن يتهم، ولا أسمح لأحد أن يذكر هذا، فإلا سوف ينشأ رويدا تدريجيا في قلوبكم بغض تجاه، وأنتم سوف تقولون من تبتعدون عنه. اسمعوا ماذا قال سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. يقول حضرته عليه الصلاة والسلام في مدح سيدنا علي، يقول: كان رضي الله تعالى عنه تقيا نقيا من الذين هم أحب الناس إلى الرحمن، فمن نخب الجيل وسادات الزمان، أسد الله الغالب وفتى الله الحنان، ندي الكف طيب الجنان، فكان شجاعا وحيدا لا يزايل مركزه في الميدان، ولو قابله فوج من أهل العدوان أنفذ العمر بعيش أنكد، فبلغ النهاية في الزهادة نوع الإنسان، فكان أول الرجال في إعطاء النشب وإماتة الشجب وتفقد اليتامى والمساكين والجيران، وكان يجلي أنواع بسالة في معارك، وكان مظهر العجائب في هيجاء السيف والسنان. ما أروع هذا الكلام، حيث يقول حضرته الإسلام كان يجلي أنواع بسالة في معارك فيفتح أبواب جديدة في شجاعته، فمع ذلك كان عذب البيان وفصيح اللسان. وكان حضرته يدخل بيانه في جذر القلوب ويجلو به صدع الأذهان، ويجلي مطلعه بنور الإيمان بنور البرهان، وكان قادرا على أنواع الأسلوب ومن ناضله فيها فاعتذر إليه اعتذار المغلوب، وكان كاملا في كل خير وفي طرق البلاغة والفصاحة.
हर खैर में और फसाद और बलावत के वमन अनकरा कमालहु शामिल थे। फ़क़द सलका मसलक अल-वक़ाहत। यक़ूल हज़रतुहु एक अजीम उन्ज़ुरू कैफ़ा युक़द्दिमु हज़रतु अलैहिस्सलाम सैयदना अली का इंसान कामिलन फ़ला आरिफ कैफ़ हल कान रजुलन कामिलन औ फ़र्दन कामिलन फ़किलल मानयैन यंतबिक़ अला हज़रती उसकी बहादुरी और जामर्दी की। फ़कुल्लु हज़ी अल-मानी युशीरु इला शुजाअतिही व इज़ा क़ील अल-फ़र्दुल कामिल फ़कान ज़ालिक कान वहीदन फ़मन अनकर कमालहु फ़क़द सलका मसलक अल-वक़ाहत व कान यंदिबु इला मुआसातिल मुत्तर व यअमुरु बिइतआमिल क़ानिअ वल मुअतर परेशान हाल अफराद व कान मिन इबादिल्लाहिल मुक़र्रबीन। और इन बातों के साथ साथ फुरक़ान वमअ ज़ालिक कान मिन अस्साबिक़ीन फ़ी इर्तिदाअ कासिल फ़ुरक़ान व उअतिय लहु फ़हमुन अजीबुन लिइदराकि हक़ाइक़िल फ़ुरक़ान व इन्नी रअयतुहु व अना यक़ज़ान ला फ़िल मनाम फ़अतानी तफ़सीर किताबिल्लाहिल अल्लाम व क़ाल और फरमाया कि ये हाज़ा तफ़सीरी जब तुम्हें वल आन उलीता फ़हुन्नीता बिमा ऊतीता तब मैंने अपना हाथ बढ़ाया फ़बस्सतु यदी व अख़ज़तु तफ़सीरा व शकरतुल्लाहल मुअतियल क़दीर अदा किया व वजदतुहु ज़ा ख़ल्क़िन क़वीमिन और गहरे व ख़ुल्क़िन समीमिन वाला आजिज़ व मुतवादिअन व मुनकसिरन व मुतहल्लिलन मुनव्वरन व अक़ूलु हल्फ़न इन्नहु लाक़ानी हुब्बन व उल्फ़तन। से मुलाकात की। सिरुल खिलाफा هذا قد ورد في سر الخلافة। ये है فهذا هو فكرة سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام عن سيدنا علي رضي الله تعالى عنه، وليس الفكرة فقط بل كلمة कोई मुबालगा هو حقيقة وليس في أي مبالغة وليس تحسين للكتابة. فما شعر قلبه المقدس المطهر فما عرف وعلم في الفشف كتب بناء على ذلك، رسم صورة سيدنا علي رضي الله تعالى عنه بناء على ذلك. فيجب ألا تواجه تبتلوا في هذا الجهل أنه إذا أي شيء أساء إلى أي خليفة فمقابل ذلك إذا بحثتم عن نقائص سيدنا علي رضي الله تعالى عنه لدعم براهينكم، لأن هذا فهذه المناسبة كما فهمت لكم انطلاقا من الآيات القرآنية غير مسموح لكم أن تسيئوا إلى علي وتطيلوا اللسان. فكل هؤلاء الصلحاء الأطهار قد حذروا الله تعالى، فإن القرآن الكريم والنبي صلى الله عليه وسلم إلى آخر آياته قد شهد على أن هؤلاء هم كانوا أطهارا وطيبين وصادقين، وإلا لما أقام سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه ليؤم عنه. فإذا تعزيتم في هذه المناسبة فتحملوها، لكن يجب ألا ينشأ على قلوبكم أي إساءة تجاه علي رضي الله تعالى عنه أو صحابته أو آله. فسيدنا حسين رضي الله تعالى عنه كان طاهرا ومطهرا، فهذا ما أقرأ عليكم الآن هو من كلام المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. فكان الإمام حسين رضي الله تعالى عنه طاهرا ومطهرا وهو بلا ريب من الأصفياء الذين يزكيهم الله تعالى بيده ويعمرهم بحبه وهو من سادة الجنة بلا شك. فإن مثقال ذرة من البغضاء تجاهه يؤدي إلى سلب الإيمان. إن مثقال ذرة من البغضاء تجاهه يؤدي إلى سلب الإمام. إن تقوى هذا الإمام وحبه لله وصبره واستقامته وزهده وعبادته أسوة حسنة لنا. لقد ونحن نقتدي هذا البريء. لقد هلك القلب الذي يعاديه، وقد فاز القلب الذي يظهر حبه عمليا ويعكس في نفسه نقوش إيمانه وأخلاقه. الجدير بالذكر أن في المناظرات نادرا نجد بعض الإشارات ضد سيدنا علي رضي الله تعالى عنه. أما سيدنا حسين ففي المناظرات نرى أن بعض أصحاب السنة هم ضد الشيعة تصرفوا بظلم
ووقاحة حيث وصفوا يزيد حضرة يزيد سيدنا يزيد حيث كتبوا وقد أبرزوا أخطاء ونقائص سيدنا إمام حسين رضي الله تعالى عنه وأخبروا أنه في هذه الحالة في هذا الوضع نعوذ بالله لم يكن مجال لحضرة يزيد لسيدهم يزيد غير ما تصرف به، فهذه تصرفات خبيثة جدا وليس للجماعة الإسلامية الأحمدية أي صلة بهذه. ونحن رغم كوننا سنية العقيدة نحن نتميز بهذا، فإن إمام الزمان قد وهب لنا الدماغ النير والقلب النقي وعمر قلوبنا بالصدق والسداد ونور قلوبنا. فمقابل الشيعة إن موقفنا قد وضعناها وبيناها دون اللف والدوران وفسرناها بصراحة وبينا أن هذا هو موقفنا وهذا هو السدد، ولا يعتبر منا ولا يعتقد فينا أننا نحن مع أولئك السنيين الذين ردا على متاعين الشيعة يسيئون إلى إمام الحسين رضي الله تعالى عنه ويهاجمونه. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إن تقوى هذا الإمام وحبه لله وصبره واستقامته وزهده وعبادته أسرة حسنة لقد حلق القلب الذي يعاديه وقد فاز القلب الذي يظهر حبه عمليا ويعكس في نفوسه نقوش إيمانه وأخلاقه وشجاعته وتقواه واستقامته وحبه لله تعالى باتباعه الكامل، كما تعكس المرآة النقية صورة شخص وسيم. إن هؤلاء الناس مخفيون من أعين الناس. انظروا كيف بين حضرة المسيح الموعود عليه السلام نقوش إيمان الإمام حسين. يقول حضرته كما تعكس المرآة النقية صورة شخص وسيم. إن هؤلاء الناس مخفيون من أعين الناس من يستطيع أن يقدرهم إلا الذي هو منهم. إن عين الدنيا لا تعرفهم لأنهم بعيدون عنها جدا، فهذا كان سبب وراء شهادة الحسين، لأن أهل الدنيا لم يدركوا مكانته. أي طاهر أحبه أهل الدنيا من قبل حتى يحب الحسين رضي الله تعالى عنه. باختصار إن تحقير الحسين شقاوة وإلحاد من الدرجة القصوى، والذي يحقر الحسين أو أي من الأئمة المطهرين أو يتفوه بحقهم بكلمة استخفاف فإنما يضيع إيمانه، لأن الله تعالى يعادي من عادى أصفياءه وأحباءه. مجموعة الإعلانات المجلد الثالث. يقول حضرته عليه الصلاة والسلام إن حب أهل البيت وثيق الصلة بنزول فيوض الأنوار الإلهية. يعني لنيل الأنوار الإلهية لابد من الحب تجاه أهل البيت. يقول حضرته وأن من يدخل في زمرة المقربين عند الحضرة الأحدية إنما ينال مما تركه هؤلاء الطيبون الطاهرون ويصبح وارثا لهم في جميع العلوم والمعارف. فبالمناسبة تذكرت كشفا جليا، وهو أنه قد ظهر لي ذات مرة بعد صلاة المغرب في حالة اليقظة التامة والمصحوبة بغيبة الحس قليلا التي تشبه نشوة خفيفة عالم غريب. गैबत हिस्से जो खफीफ से नशे से मुशाबिह थी, जैसे हल्का सा तबीयत में एक नशा सा आ जाए, उसमें लुत्फ भी था। एक अजीब سمعت فجأة صوت قدوم بضعة أشخاص مسرعين كترك الحذاء عند المشي السريع، ثم مثل أمامي دفعة واحدة 5 أشخاص ذوي هيبة ووقار وبسامة، أي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلي والحسنان والسيدة فاطمة الزهراء رضي الله عنهم. وإن أحدهم وهي السيدة فاطمة الزهراء على ما أذكر قد وضعت رأسي على فخذها بلطف وحب شديدين كالأم الحنون،
ثم أعطيت كتابا وأخبرت أنه تفسير القرآن الكريم الذي ألفه سيدنا علي رضي الله عنه، وها ويعطيك هذا التفسير، فالحمد لله على ذلك. البراهين الأحمدية الأجزاء الأربع الأولى. لقد انتخبت هذه الرواية بشكل خاص لأن المظالم التي تمارس في الأحمديين في باكستان منها هذه الرواية أيضا، حيث خبيث الفطرة من الناس هم يسيئون إلى الأحمديين ويثيرون عامة الناس بذكر هذه المقتبسات من كتب المسيح الموعود عليه السلام، فيتهمون المسيح الموعود عليه السلام، لكن هذا التهم، هذه الاتهامات ينقلب إليهم، فهم وخبث باطنهم هم أنفسهم هو الذي يعدهم ليتهموا وينسبوا هذا الأمر القذر إلى سيدة فاطمة رضي الله تعالى عنه، والذي ليس لها علاقة بهذه الرواية وهذا المقتبس. فلا يمكن لأي شريف ونبيل يتصور حتى أن في هذه الرواية وهذا المقتبس موضوع مثل من هذا القبيل. فالأمر الأول أنه رأى في هذا في الكشف، والخمسة الأطهار التي رآها منهم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أيضا موجود، وسيدنا علي رضي الله تعالى عنه موجود، والسيدة فاطمة ابنها أيضا موجودان. فأري وقدم حضرته هو كولد صغير، وإلا لو ألصقت حضرتها رأس رجل كبير هذا ما أمكن لها. فيتبين جليا أن حضرته عليه الصلاة والسلام رأى هؤلاء الأطهار في قامتهم الكبيرة، رأيتهم عمالقة، ورأى نفسه مقابلهم ولدا صغيرا، ولهذا مثل ما تلصق الأم الرعوم ولد رأس ولدها بفخذها، وهكذا فعلت السيدة فاطمة رضي الله تعالى عنها في هذا الكشف السري. فإلا لما أمكن لها أن يلصق رأس رجل كبير بفخذها. فهذا كشف جميل وطيب، فحيث كلمة الأم الرعوم الحنون موجود، هذه الكلمة الطيبة موجودة. فما هو المشهد؟ حيث الوالد موجود والزوج موجود وابناها موجودان. أما هؤلاء السيئون الأنزال هم يسيئون إلى هؤلاء الأطهار ولا يخجلون ولا يستحيون أنهم هكذا يتهمون السيدة فاطمة ويسيئون إليها عندما هم يتكلمون بهذه الهراء، وهؤلاء هم الذين يتهمون ولسنا نحن، وهم يسيئون إلى هؤلاء الشخصيات الطيبة. في هذا العالم في هذا الكشف ليس هناك أي إشارة ولو من بعيد التي يذكر هؤلاء السيئون ويتهمون المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. ولهذا إنني أكشف لكم صريحا إن هذه الجدران في باكستان التي تصوّد بهذه الكتابات السيئة فالمسلم السوداء، فهي سواد قلوب هؤلاء المشايخ. فهنا في هذا المجال يجتمع كل هؤلاء الشيعة والسنة، فهم لا يستحيون ولا يفكرون ماذا يتفوهون. ثم يذكرون المقتبس عن عمد الذي هو مقتبس موجز. وفي سنة 1974 عندما مثل وفد الجماعة أمام البرلمان الباكستاني للرد على اتهاماتهم، فكنت أنا أيضا في هذا الوفد مع سيدنا الخليفة الثالث رضي الله تعالى عنه. فإنني أتذكر أن هذا الاتهام أيضا ضمن تلك الاتهامات، وهؤلاء هم ذكروا هذا الاقتباس بدلا من البراهين الأحمدية، ذكروا من كتاب آخر حيث ذكر في هذا موجزا. فرغم أن هؤلاء هم كانوا قد شكلوا هذا الفرق وكانوا يتقصون ويقرؤون ويطالعون كتب الجماعة الإسلامية الأحمدية والمسيح الموعود عليه السلام، وليس فقط وزارة الأمور الدينية بل كانت وزارة القانون أيضا تجلس لأشهر طويلة ليلا نهارا لتستخرج
ما يمكن أن يثيروا الاعتراضات على كتابات المسيح الموعود الإسلام، فكانوا هم قد كرهوا البراهين الأحمدية، لكنهم هم أبعدوا هذا الكتاب الذي يتضمن الشرح الوافي لهذا الاقتباس، فأبعدوه عن قصد. فهذا هو المقتبس حيث ورد الأم الرؤوم والأم الحنون، فبذكرها حيث أثاروا هذا الضجة. لكن عندما قرأ سيدنا الخليفة الثالث هذا المقتبس بالتفصيل من البراهين الأحمدية، فكان شحب وجوه هؤلاء المشايخ، فكان الحضور الجالسين في القاعة كلهم ينظرون إلى وجوه هؤلاء المشايخ فيقولون ألا تخجلون، فكانوا يضحكون بالنظر إليهم. فكل هذه الأعمال قد سجلت، لكن مع الأسف إن هذه الأعمال لم تسجل فيديو، فإلا لكان يمكن لكم أن تنظروا إلى وجوه المشايخ كيف اسودت بالإساءة والوقاحة. لكن هؤلاء هم لا يخجلون. ففي كتاب إزالة الأوهام قد ورد عن الأئمة الاثنا عشرية إن هؤلاء الأئمة الاثنا عشرية هم كانوا مقدسين وطاهرين والصادقين والصالحين، وكانوا من الذين يكشف عليهم أبواب الكشف الصريح. فلهذا إن سيدنا المسيح الموعود الإسلام موقفه أن هؤلاء هم لم يكونوا فقط من أهل البيت ماديا، بل كانوا من أهل البيت الروحانية، وسمت حاجة لنركز على هذا الجانب ونبرز هذا الجانب، لأن بذلك يتشجع الآخرون أيضا أن ينضموا إلى أهل البيت الروحانيين. وإلا إذا ذكرنا أهل البيت المادية مهما ذكرناها لا يمكن أن ينضم إليهم الآخر، فكيف يمكن لأحد أن يستفيد من ذلك؟ فقال ادعوا الناس إلى حيث يمكن للناس أيضا أن ينضموا إلى هؤلاء الناس ويصيروا مثل أناسا كما للهدف الذي أرسل لنيله النبي صلى الله عليه وسلم. ثم أهل البيت كما بينت لكم إن حضرته عليه الصلاة والسلام هو كلامه فياض وعامر بهذه العواطف الجياشة للحب، وقد أبرز تقواهم وصلاحهم، وبين أن كل هؤلاء الأئمة كانوا أئمة أطهار، ولهذا ذكرت لكم هؤلاء الأئمة. والأئمة هم أنفسهم كانوا يكرهون هذه الأمور ويردون هذه التهمة. في الأخير أقدم لكم بعض الأبيات للمسيح الموعود الإسلام في مدح هؤلاء الصحابة وهؤلاء أهل البيت. يقول حضرته: إن روحي وقلبي فداء لجمال محمد، وإن ترابي فداء لأزقة آل محمد صلى الله عليه وسلم، وإنني أنظر بعين القلب وأسمع بآذان صاغية في كل مكان نداء جلال محمد صلى الله عليه وسلم، فإن نبعي الدفاق الذي أوتيهم للخلق لله هو يمثل قطرة من البحر الزخار لكمالات محمد صلى الله عليه وسلم، وإن ناري هذه من نار شمس محمد صلى الله عليه وسلم، وإن مائي هذا من الماء زلال لمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم.